والتصريف حالي. اللهم اهدني والی دعا قنوت رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہے اللہم انا نستعینک والی دعا قنوت عمر رضی اللہ تعالی عنہ ہے۔ ان دو قنوتوں میں سے کوئی ایک قنوت پڑھنا کافی ہے، لیکن تنہا نماز پڑھنے والے کے لیے سنت ہے کہ وہ دونوں قنوت کو ایک ساتھ پڑھے اس طرح اللہم اہدنی فی من ہدیت وعافنی فی من عافیت وتولنی فی من تولیت وبارک لی فی ما اعطیت وقنی شر ما قضیت فإنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت فلك الحمد على ما قضيت استغفرك واتوب اليك اللهم انا نستعينك ونستغفرك ونستهديك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد نرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق وصل اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. درست العلم حتى صرت قطبا ونلت السعد من مولى الموالي ومن في أولياء الله مثلي ومن في العلم والتصريف حالي. أنا